شاء الله في هذا الفيديو غادي نديرو تتمه ديال الدرس ديالنا ديال لي سويت، وغادي نخدمو السؤال ديال في ان اون فونكسيون دو ان بالنسبه للسويت اريثميتيك، وغادي نكملو الوطني ديالنا. كما كنعرفوا لي تروا انفورماسيون اللي مهمين خاصنا نخرجوهم دائما، او 0 او ان بلس 1 و ان ابارتي ان. ملي كنجيو للبارتي الثانيه كنلقى في ان كتساوي ليا هاد الواحد على جوج ناقص او ان، وفي السؤال اللي خدمنا قبل ديال كتبين انها اريثميتيك كتلقى لا غيزون ولقينا هنا هو واحد. مزيان، فاش كيجيو عندي كيقولوا لي بين في ان اون فونكسيون دو ان، غالبا قبل منا كيقولوا لي كالكولي في زيرو. نفترض انه ما قالش لي كالكولي في زيرو، خاصني انا نحسبو. دونك هنا قالوا لي كالكولي في زيرو بوي ديتيرميني في ان اون فونكسيون دو ان. اون كالكول في زيرو. في زيرو شحال كتساوي ليا؟ غنمشي لفي ان غنهز هاد لا فالور غنحطها هنا، ولكن شنو عندي هنا؟ عندي انا ان في بلاصه شنو درت زيرو، دونك فيما عندي ان غنردها زيرو. مزيان، غادي نمشي هنا غتولي لي واحد على جوج ناقص او بلاصه ان غندير زيرو، حيت هنا كانت عندي ان رديتها زيرو، كتساوي واحد على جوج موا او زيرو. شحال كتساوي؟ كتساوي ليا واحد، كتساوي جوج ناقص واحد هي واحد، واحد على واحد هي واحد. سابو انا لقيت في زيرو كتساوي ليا واحد. غادي نمشي دابا غندير في ان اون فونكسيون دو ان. ملي كيقولوا لي في ان اون فونكسيون دو ان اشنو كندير؟ اوتوماتيكمون غنكتب غير هنا باش نربح ليسباس. خاصني نقول ليه اون سي كو ولا اون ا القاعده ديال في ان اون فونكسيون دو ان بالنسبه سويت جيومتريك اريثميتيك. كنقول في ان كتساوي ليا في زيرو بلس ان فوا ان. متفقين؟ كندير في زيرو بلس ان فوا ار. غندير التطبيق العددي. في ان كتساوي ليا في زيرو شحال لقيناها كتساوي؟ كتساوي واحد بلس ان فوا واحد. علاش درت فوا واحد هنايا؟ حيت ار هو لا غيزون اللي ديجا خارج لينا هو واحد. كتساوي ليا واحد بلس ان. انا لقيت في ان شحال كتساوي، ياك؟ دابا انا باقي ما ديتيرمينيتش لا فالور ديال او ان. انا باغي او ان، خاصني نقلب على او ان هنايا، حيت في السؤال هذه دابا في ان فونكسيون دو ان. السؤال اللي من وراه شنو غادي كاين؟ بعض المرات تعطاك في سؤال واحد. انا هنايا في هذا الوطني هذا تعطاوك السؤال مقسوم على جوج، وجاو قالوا لك من وراه قالوا لك مونطري كو او ان كتساوي واحد العدد. انا غادي نقول لي اون او ان في ان شحال كتساوي؟ في ان شحال كتساوي ليا هنا؟ كتساوي ليا واحد على جوج ناقص او ان. متفقين؟ اشنو غادي ندير؟ غادي نقلب على او ان. اشنو غادي ندير؟ غادي نهز هذا غادي نديه لهاد الجهه. اشنو غتولي ليا؟ باش نردها كسر واحد غندير جداء الطرفين جداء الوسطين. شحال غتولي ليا؟ غتولي ليا في ان فاكتور ديال جوج موا او ان. شحال كتساوي ليا؟ كتساوي واحد في واحد راه هي واحد. متفقين؟ دابا انا اشنو غادي ندير؟ هاد في ان غنديها للجهه الاخرى، غادي تبقى ليا شنو غيبقى ليا هنا؟ غتبقى ليا جوج ناقص او ان كتساوي ليا واحد. في ان غتولي لتحت، تولي على في ان. علاش؟ حيت بينها وبين هذا الضرب غنديها للجهه الاخرى غتولي قسمه. مزيان، غنهز هاد الجوج هادي غنديها للطرف الاخر، غتولي ليا هنايا ناقص او ان كتساوي ليا واحد على في ان ناقص جوج. علاش درت ناقص جوج؟ حيت جوج هنايا غنهزها نديها للجهه الاخرى تقلب لها الاشاره غتولي ناقص. مزيان، اشنو غادي يبقى لي هنا؟ ناقص. بغيت نحيد الناقص هنايا خاصني نضرب لي كلشي اللي في الطرف الجهه الاخرى في ناقص، ولا ضربت هادو في ناقص اش غتولي ليا؟ غتولي ليا او ان كتساوي ليا ناقص واحد على في ان زائد جوج. علاش؟ هنايا هذا واحد على في ان اللي ضربتها في ناقص غتولي ناقص واحد على في ان، وناقص جوج اللي ضربتها في ناقص، الناقص مع الناقص غتولي زائد، غتولي زائد جوج. غندير واحد كتساوي هنايا، عندي الحق هادو نقلبهم بشرط كل وحده غنهز بالاشاره ديالها. هادي شنو قبل منا؟ قبل منا زائد غتولي جوج، غتبقى جوج. هادي قبل منا ناقص اش غتولي؟ الجهه الاخرى ناقص. انا هادو غير قلبت لهم البلايص. هادي راه كتساوي هادي،
غير قلبت ليهم البلايص بشرط كل وحده هزيتها بالاشاره ديالها. دابا هنا لقيت ان جوج ناقص واحد على في ان هي او ان. انا لقيت لا فالور ديال او ان. في السؤال اشنو قالوا لي؟ قالوا لي ديدوير، قالوا لي مونطري كو او ان كتساوي جوج ناقص واحد على في ان. ها هي انا بلا ما نشوف السؤال لقيت ان او ان كتساوي جوج ناقص واحد على في ان. قالوا لي في السؤال اللي من وراها ديدوير كو او ان كتساوي لي جوج ان بلس واحد على ان. انا غادي نمسح هاد البارتي هادي باش ندير ديدوير. دابا في ديدوير اشنو قالوا لي؟ قالوا لي بين ان او ان ديدوير كو او ان كتساوي لي واحد العدد. انا غادي نخرج هذاك العدد قبل ما نقولوا لكم. انا غادي نبداه من هنا. غادي نقول لي اون او ان كتساوي لي جوج ناقص واحد على في ان. وحنا شحال لقينا لا فالور ديال في ان؟ ها هي يلا لقيناها هنايا، لقيناها اون فونكسيون دو ان. دونك او ان شحال كتساوي ليه؟ جوج ناقص واحد. غنعوض في ان بلا فالور ديالها اللي هو واحد زائد ان. متفقين؟ اش غادي ندير دابا؟ غادي نوحد المقام. مقام موحد هنايا هو واحد زائد ان. مزيان، غادي ندير هنا جوج عامل واحد زائد ان. هادشي توحيد المقام حساب خاصكم تعرفوا ليه. كتساوي ليا غنشرط جوج على هادشي اللي هنا غتولي ليا جوج زائد جوج ان ناقص واحد سور ان سور ان. ان بلس ان. غادي نحسب هنايا غتولي ليا جوج ناقص واحد هي شحال؟ غتبقى ليا جوج ان. جوج ناقص واحد هي واحد زائد واحد سور واحد زائد ان. غادي نشوف شنو هو العدد اللي قالوا لي. هو هذا، قالوا لي جوج ان زائد واحد على واحد زائد ان. دونك كنكون ساليت لابارتي ديال في ان اون فونكسيون دو ان. ان شاء الله في الفيديو اللي جاي غادي نخدموا الليميت ديال جيومتريك والليميت ديال اريثميتيك بلوتو ما بحال فحال. ماشي مشكل. مهم كنتمنى يكون الشرح بسيط ومفهوم. بارطاجيو الفيديو باش كلشي يستافد. والله يسهل الدراري.